خاوتي ديروا لنا like، واللي حاب يشترك يشترك. Bon، احنا ما جيناش نستشفاو، mais نهضروا صراحة. يا اخي، كيفاش تتنحي عمود الفقري complet؟ كيفاش تنحي محرز، سليماني، ما تجزقيش ميرجو راهو منيح تاع اللي هو يلعب في الالمان تاعنا شايبي. كيفاش تنحي هادو انت؟ كيف بن ناصر ما كاش. والله ما راني فاهم كاع كيفاش راك حاب تروح Coupe du monde. Déjà راك بديتها بتعثر، واليوم شو ما كاش. وهذاك البيت اللي مركاه، لم يقولوا مركاه، الله غير عباك تلفت لي كاع، والله غير تلفت لي كاع يا خو. المهم هذاك بيت contre son camp، ضربت في ال barre ورجعها لداك ال joueur تاع ال niveau. ما كاش niveau حنا عندنا تما، ولا نكملو هكذا bye bye Coupe du monde. 10 10 équipes وما نتكاليفيوش ولا نكملو هكذا. والله غير صراحة ماشي هكذا اللي يبدل الفريق، اللي يجدد الفريق.